شنو هي القصة ديال المثل المغربي سيرية الدجاجة حتى لتازة؟ كاين بزاف ديال الروايات على هذا المثل وكيختلفوا الناس على البلاد اللي وقعت فيها، ولكن كلهم في الاخير كيوصلوا لنفس المعنى ونفس العبره. وانا اختاريت لكم هذه القصه هذه لانها جاتني مقبوله واكثر واقعيه. قال لك هذا واحد التازي مشى للسوس باش يقضي شي اغراض ديالو تما، تعطل شويه وطاح عليه الظلام وما عندوش كيف يدير يرجع لمدينته في ذاك الليل، فاضطر انه يبات في السوس هذيك الليله. شنو دار؟ مشى دق على اول دار لقاها قدامه، خرج له مول الدار قال له اش حب الخاطر، قال له انا براني على هذه المدينه وجيت طالب ضيف الله نبات عندك هذه الليله الا قبلتني عندك. قال له السوسي مول الدار مرحبا الف مرحبا بضيف الله، زيد دخل مرحبا بك. دخل السوسي عنده ورحب به مزيان وجاب واحد الدجاجه وهي اللي كانت عنده في الدار، ذبحها وطيبها وحطها له في العشاء. داك التازي كان ميت بالجوع، دخل في ديك الدجاجه طول وعرض وكلاها كامله ما خلى فيها غير العظام. بقى داك السوسي غير كيشوف فيه، خلاه حتى سالا وقال له ما قلتيليش من بلاد انت؟ قال له انا من تازه. وهنا قال السوسي ديك المثل المشهور والسير يا الدجاجه حتى لتازه، زعما كان كيقصد ان تازه بعيده وان هاد التازي مستحيل يرد له العراضه ديالو. التازي فهم القصد ديال السوسي ولكن كتمها في قلبه وما قال حتى شي حاجه. دوز ديك الليله وفي الصباح جمع رحيلو وسلم على السوسي مول الدار وشكرو وقال له الا جيتي عندي لتازه مرحبا بك نحطك فوق راسي. مشات ايام وجات ايام، واحد النهار داك السوسي مشى لتازه شي شغال ضروري عنده خصو يمشي يقضيه، وبالصدفه هو يتلاقى بداك التازي اللي كرمو بسوس. التازي عرفو ولكن السوسي ما عقلش عليه، بقى كيهضر معاه منا قال له انت براني والله حتى تمشي تبات عندي هاد الليله وفي الصباح سير بحالك. وفعلا جابو عنده للدار واستقبلوا احسن استقبال ورحب به مزيان، ومشى جاب له عتروس وذبحوا له طيبوا وحطوا له في العشاء. السوسي بدا كيتعجب من داك التازي وهاد الحفاوه الكبيره باش كيتعامل معاه، وبقى كيشوف في العتروس اللي منزلو له في العشاء وهو يقول له شنو هادشي السي التازي، وهو يجاوبو قال له هذيك راه الدجاجه ديال سوس وصلت لتازه ورجعت عتروس. ومن داك الوقت ولات المقوله ديال سيري الدجاجه حتى لتازه مثال كيتضرب على الكرم وحسن الضيافه ديال المغاربه كاملين وعلى اهل تازه بالخصوص.